السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. اليوم غادي نقدم لكم الطريقه ديال التحضير ديال عجينه ديال لي طارت بات بسكوي بات بريزي. غنحتاجو 125 غرام ديال الزبده، تكون زبده من نوع جيد، تكون بحراره المطبخ. عندنا ربعه ديال الفورص، صفار ديال البيضه، 2 معالق كبار ديال السنيده، 2 معالق كبار ديال الزيت، ومع معلقه ديال لافاني. هنا الفرش درت معاه واحد القبيصه ديال الملحه. اول حاجه غنستعملو هي الزبده، نديروها في الاناء اللي غادي نخدمو فيه. غنزيد عليها غنزيد عليها سكر سنيده اللي عندنا، وواحد المعلقه ديال لافاني. هنا كنديرها شويه. كيف ما قلت لكم ديجا كنستعمل هاد لا ماركه دي توب اروم، ماركه مزيان كتعطي مذاق فريمون زوين. غنخلط المقادير مع بعضياتها، نحاول نخدم شويه الزبده مع الفورص مع السنيده. هنا البنات ماشي ضروري ديروا لافاني، تقدروا ديروا قشور ديال الحامض، قشور ديال الليمون، النكهه اللي كتعجبكم، اي حاجه عندكم تقدروا ديروها. هنا بعد ما خدمت الزبده غادي نزيد عليها زيت مائده، الى عندكم العجانه تقدروا تستعملوا العجانه. غنزيد عليهم صفار ديال البيضه اللي عندي، وكنزيدو الفورص اللي عندنا، كنزيدوه على دفعات. بالنسبه للعجين ما خصهاش تجينا رطبه وما خصهاش تجينا قاصحه، لانها مازال كترتاح في الثلاجه. كنجمعوا العجين بهاد الزبده اللي عندنا. هاي العجينه ديالنا ما جمعناها كتولي على هذا الشكل هذا، ما كتكونش رطبه وما كتكونش قاصحه. هنا غندخلها للثلاجه ترتاح واحد المده ديال نص ساعه على الاقل. عاد غنبدا نخدم بها، نعمر بها لي مول ديالي. هنا البنات بعد ما وجدنا العجينه ديالنا وخليناها ترتاح، غادي ندوزو باش نحضروا الحشوه ديال هاد لي طاخ ديالنا ديال اللوز. كنحتاجو ليهم 90 غرام ديال الزبده تكون دايبه بوغ نوازيت، كنخليو حتى كيتبدل اللون ونردو معاها البال ماشي تحرق، غير حتى كيتبدل ليها اللون وكيتحيد منها داك الحليب اللي فيها. عندنا 90 غرام ديال البودره ديال اللوز. انا خديت اللوز القشره ديالو، حمرته غير شويه وطحنته. عندنا معلقه صغيره ديال لافاني، 90 غرام ديال سنيده، عندنا بيضه واحده مع هذاك البياض اللي بقى لنا من العجين، معلقه كبيره ديال الفورص. هنا كندوز باش نخلط النواشف. في الاناء ديالي غادا ندير هاد المعلقه ديال الفورص، غادا نزيد عليها اللوز اللي عندنا، نزيدو سكر سنيده، واحد المعلقه ديال لافاني، نقدروا نستغناو عليها الا ما عندناش ماشي مشكل. كنخلط هاد النواشف مزيان. هنا ما كنحتاجوش الطراب الكهربائي الا كانت عندنا الزبده ما دايباش. هنا تقدروا تستعملوا خلاط الكهربائي. هنا كنخلط غير بسباتول. بعد ما خلطت هاد المقادير هادو غادا نزيد عليهم هاد الزبده اللي ذوبنا،
بغيتو المقادير ديال البوغ نوازيت غنخلي كيفاش تردوا الزبده بوغ نوازيت غنخليهم لكم لتحت في صندوق الوصف. كتخلي واحد الريحه رائعه البنات، وانتم كتحركوا غتشموا واحد الرائحه رائعه. دخلنا ديك الزبده في الحشوه ديالنا. هنا غادي نضيف البيض اللي عندنا. هنا غادي نحتاجو، انا درت هنا بيضه وحده ودرت هذاك البياض ديال البيض اللي بقى ليا من العجين. تقدروا ديروا جوج بيضات صغار، اما بيضه وحده كبيره اما جوج بيضات صغار. كندخل هذا البيض هذا في وسط من هذه الحشوه. خلط مزيان بالسباتول. الا بغيتو تستعملوا الباتور تقدروا تستعملوه، ماشي مشكل. وغنزيد واحد طريقه ديال الملحه غير باش تهرس لينا داك الحلاوه. قبصه ديال الملحه. فوالا. هنا بعد ما انسجمت لي المقادير كامله غنخلي هاد الحشوه ديالنا ترتاح، وغادا ندوز باش نعمر نلبس القوالب ديالي داك العجين اللي حضرنا. بعد ما خليت الحشوه ديالتي ترتاح هنا غادا ندوز باش نلبس المول ديالي. انا اختاريت هذا المول هذا ديال لي كاب كيك. تقدروا ديروا اي مول عندكم، تقدروا ديروا دي مول صغارين كيف ما بغيتوا. انا اختاريت هذا المول هذا وغندير بطريقه سهله جدا. ما غاديش نبسط العجين فوق سطح العمل، غادي نعمر غير هكا بوحدي بيديا. ما تكونش العجينه غليظه بزاف وما تكونش رقيقه بزاف. غادي نعمرهم هكا على هذه الطريقه هذه حتى نكملهم. هنا كيف ما كتشوفوا معايا عمرت القوالب ديالي كامله بالعجين، لبست القوالب بالعجين. غادي ندوز باش نعمرهم بالحشوه ديال اللوز اللي صوبنا. ما كنعمرهاش كامله، كنعمر تقريبا النصف باش كنخلي ليهم في المازال غادي يزيدوا يتنفخوا معنا. نعمرهم كاملين على هذا الشكل هذا. بعد ما كملت القوالب ديالي عمرتهم غادي ندوز باش نزينهم. انا عندي هنايا رقائق ديال اللوز. تقدروا تستعملوا اللوز كونكاسي، كاوكاو كونكاسي، اي حاجه عندكم. كنديرهم هكا من الفوق. تقدروا تزينوا بالكركاع، زبيب، اي حاجه عندكم. مازال غندير لكم فيديو ديال لي طاخت مزوقين بالكركاع، بالزبيب، باللوز، بالكاجو. بعد ما عمرتهم كاملين وزوقتهم غادي ندخلهم الفرن اللي يكون مسخن على 180 درجه ونخشيهم يطيبوا. الا كان عندنا فرن ديال الغاز كندخلوهم لدرجه الحراره ديال 180. كان عندنا فرن اعتذر الا كان عندنا فرن كهربائي كندخلهم على درجه حراره ديال 180. كان عندنا فرن غازي كنشعل عليهم من التحت وكندخلهم يطيبوا واحد 25 دقيقه ونرجعوا باش نوريكم الشكل النهائي ديالو. البنات بعد ما خرجتهم من الفرن كيجيو على هذا الشكل هذا محمرين. غنحيدهم من الاطار ديالهم ونوريكم الشكل ديالهم النهائي بعد ما نزوقهم في التبصيل. هنا البنات بعد ما خليتهم بردوا حيدتهم من المول ديالهم، زوقتهم بحبات ديال الورد كيف ما كتشوفوا وشويه ديال الشوكولا بيض. رشيت فيه شويه ديال الورد وخليته حتى تجمع.
صدقوني البنات انهم كيجيو فريمون رائعين في المذاق بحال اللي كيتباعوا في لي باتيسري. جربوهم وردوا لي الخبار، وما تنساوش دعموني ودعموا القناه بالضغط على زر اشتراك و تبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتبغيو لانهم فريمون كيستحقوا تجربه. شكرا، بصحه وراحه.